جمهور مسلسل حالة خاصة ما بين الانبهار وما بين ما تبطلوا تقليد بقى. مسلسل حالة خاصة واللي يعتبر ترند الفترة دي سبب الحالة الخاصة اللي بيقدمها. يمكن أول مرة عمل مصري يقدم مصاب التوحد بالشكل ده، شطارة وعبقرية بعيد جدا عن الشكل التقليدي اللي بيطلع بيه الشخص المتوحد على إنه شخص محتاج المساعدة والتقبل وكل أجواء الصعبانيات دي. لا، نديم شخص على طيف التوحد وعبقري. ومن هنا بقى انفجرت الأزمة. قبل بداية عرض المسلسل انتشر كلام على السوشيال ميديا على إن المسلسل متاخد من مسلسل ذا جود دكتور، شاب عنده توحد برضه وعبقري بس في الطب مش في القانون. والاقتباس الاكبر كان من المسلسل الكوري المحاميه الاستثنائيه، كانت محاميه برضه واستثنائيه. لكن بعد عرض المسلسل بدا الجمهور على السوشيال ميديا يتكلم قد ايه المسلسل حلو وان طه الدسوقي عامل دوره بشكل عالمي، لدرجه ان تامر حبيب كتب بوست عن طه الدسوقي وعصام عمر قال فيه هذان الرجلان جامدان جدا، انا مراهن عليهم ومتاكد اني هكسب الرهان. المسلسل برغم من انه بطوله طه الدسوقي وظهر فيه مجموعه كبيره من الشباب، الا انه برضه كان فيه نجوم كبار زي غادة عادل، واللي علقت في لقاء ليها في العرض الخاص للمسلسل بان من اكتر الحاجات اللي حمستها للمسلسل فكره الدمج بين الاجيال المختلفه، وانها دايما لما بتشوف ممثل كبير ومعاه مجموعه من الشباب في عمل واحد بتبقى مشدوده جدا وعايزه تعرف يشتغلوا مع بعض ازاي. اجيال مختلفه، ده احنا لسه كنا بنشوف صعيدي في الجامعه الامريكيه اول امبارح. اما طه الدسوقي فقال في لقاء ليه انه قعد مع ناس متخصصه عشان يعرف اكتر عن التوحد، زي الدكتوره داليا سليمان رئيسه جمعيه التوحد في مصر، وحضر المسلسل مع كوتش وقعدوا يعملوا سيرش كتير على موضوع التوحد. وقال ان من اكتر الحاجات اللي كانت صعبة عليه في المسلسل هي ردود افعال نديم على المواقف اللي بتحصل حواليه. حالة خاصة هو مسلسل ليه حالة خاصة، فلو شفت المسلسل اكتب لنا رأيك في الكومنتس.